أحبتي، إننا على أبواب أيام مباركة، وهي أيام 10 ذي الحجة التي فضلها الله تعالى على الأيام، وجعل العمل الصالح فيها أحب إليه من العمل في سائر أيام العام. وقد ذكر الله عز وجل ذلك في كتابه فقال سبحانه: والفجر وليال عشر. قال ابن عباس رضي الله عنه وغيره: هي 10 ذي الحجة. فأقسم الله بها لشرفها وفضلها، لأنه سبحانه وتعالى يقسم بما يشاء من خلقه، وهي أيها الأحبة فرصة ذهبية لكي يجتهد الإنسان بما يكون به فلاحه وسعادته، لا سيما أيها الأحبة أن هذه الأيام تجتمع فيها أمهات العبادات من صيام وقيام وصدقة وحج وغيرها من الأعمال الصالحة، فالله في المبادرة والمسارعة إلى ما يكون به فلاحكم وسعادتكم في الدنيا والآخرة. وفقني الله وإياكم إلى كل خير، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.